أحبابي الكرام، تقبل الله طاعاتكم وأعمالكم وأفعالكم في هذا الشهر المبارك وفي هذه الأيام الطيبة المباركة، ونحن في تقريبا قربنا من النصف من رمضان المبارك، فنسأل الله العلي العظيم أن يتقبل منكم صالح الأعمال. في الحلقة الماضية وقفنا مع أستاذ مبارك المطوع، وقال أمر مهم جدا، أن القاعدة التي يجب أن يكون عليها إنسان هذا العصر وإنسان كل عصر أنه مخلوق على هذه الأرض ليعيش ويتعامل وفقا لأوامر الله، ولذلك نريده اليوم أن يزيدنا مما عنده جزاه الله خير عن هذا الأمر. تفضل أبو عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك التواب الرحيم. آمين. لا شك أن الحديث كما ترى أخي الكريم وإخوان وأخوات المستمعات، أخذنا حلقة وانتقلنا فيه طبعا من إصلاح النفس وذات البين وإلى آخره، ولكن بداية حديثنا أنا أريد دائما أذكر في كل بداية حلقة أن مهدنا لبداية أول الحلقات بأنك يا ابن آدم، يا أنا، يا أنت، يا إنسان، أنت سألت نفسك من جاي؟ طبعا سألنا السؤال، سألنا في حلقات البداية. وقلنا طالما أنت من عند الله سبحانه وتعالى، خلق من خلق الله، لازم تقتنع بهذا. لازم يعني لا يصيرون الناس مثل الأجانب، مثل الغربيين، تايهين. وفي عالم كامل من ملايين البشر ينولد ويموت وما سأل نفسه السؤال، ولو سأله ما عنده جواب. فلذلك احنا عشان نربط حديثنا ببعضه، لما قلنا أنت من عند الله، عرفنا أن في إله أوجدني، أن لي قيمة. تتذكر كلامنا، أجعل لنفسك قيمة. نعم. قيمتي أنا كإنسان وكبشر. وبعدين الإنسان مو بس مجرد حظل طول عمري طفل، ولا طول عمري شباب، ولا طول عمري رجل. أنت قاعد تمر بمراحل، ومرحلة فيها تمكين من المراحل. الله، شوف سالفة التمكين هذه بنوقف عندها. شنو قصدك مرحلة فيها تمكين؟ يعني أنت الحين اللي قاعد ترضع، عندك قدرات أنك تدافع عن نفسك؟ لا. طيب لما تكبر شوي تبدأ تعفرت، يعني تقدر المراهقة والشباب طقك واحد. لكن لا كبر صرت ريال، يحسبوا لك حساب. إذن مكنت من العقل، ومكنت بالعضلات، شوف على مستواك. فما بالك أيضا لو مكنت بوظيفة وبراتب وبدخل وبإراد، هذا مو كله تمكين؟ بلى. وانت صغير عندك بيزتين تنفقهم حتى على مشتراك وعلى حاجات ما عندك، لا نركب الوالد. لكن لما تصير عندك وتكون ويصير عندك خير من الله، تقدر تطلع الزكاة ولا لا؟ بلى. صار تمكين. مكنت من المال، مكنت من القوة، مكنت من التفكير، مكنت صار لك موظفين عندك، مثلا إدارة حكومية مثل تحتك ناس، ولا إذا إدارة خاصة أيضا عندك ناس توظفهم. هذا مو تمكين؟ بلى، هذا طيب كله تمكين. هذا التمكين ما له ثمن، يعني ما تدفع مقابله. سؤال بسيط، من مكنك؟ ربي. أنت تقول ربي ببساطة كذي، لأنك أنت طول عمرك دين وعايش بالمسايد وطالع منها. لكن هذا الرجل العادي يقول لا، العادي يقول لك جهودي، مو كذي. مثل قارون، إنما أوتيته على علم عندي. قالها ولا ما قالها من قبل؟ إنما أوتيته على علم عندي، يعني أنا بعلمي بشطارتي. أي شطارة يا رجل، أي شطارة؟ وهي مجرد الناس ثرواتها تروح وتنزل وتصعد. ممكن بجرد قلم طاحت امبراطوريات وبنوك من السنين اللي طافت هذه، صح ولا لا؟ وحنا هزت المناخ. طبعا المناخ وغير المناخ، وفي غيرها ما ودي أذكر بعض الأمور. ليس مجال حديثنا الآن. إنما التمكين هذا إعداد النفس وكذا، إذا أنت قدرت أن تربطه بوجودك على الأرض، وأنه من عند الله، وأنك مآلك إلى الله، هنا نرجع إلى مبدأ النية مع الحلقة الماضية. نعم. نيتي لمن؟ ولازم نحسب حساب منه. أن كل عمل يكون النية فيه خالصة قبل بداية العمل. مثل يقول الكويتيين قالوا لك حط الله بين عينك. خاف، دير بالك، حط الله بين عينك. نعم. يعني خلاص عينك انت خلاص مركزها. ركز. فهذا هو الإنسان الذي يرتجى منه الإصلاح. هذا الإنسان اللي يعني حسب لله حسابا، ومثل ما قالوا حط الله بين عينه واتقى الله. هنا انصرفت النية
أو بلا شعور، يعني بدأ ما يقول نويت اليوم هذا المنتصف من رمضان أن أقوم بإصلاح مدري كذا، ما يحتاج. مثل ما يقول نويت أن أصلي صلاة المدري شنو الظهر 4 ركعات متما لله تعالى، حتى ما يحتاج. النية منعقدة في القلب ولا لا؟ نعم. النية تكفي ولا لا؟ نعم. ولا بالقلب؟ نفس الشيء. أنت طالما جعلت من محياك ومماتك لله كما جاء في الآية، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. نعم. لله رب العالمين. وشنو قبلها؟ محياي ومماتي. طبعا صلاتي ونسكي هذا عمل. لا، وهني لازم نفرق بين الأمرين ذيلا، لأن في خلط كبير، الله يستر من هالخلطة هذه. الخلطة بين الدنيا والدين. شلون؟ الحين قالك صلاتي ونسكي، قل إن صلاتي ونسكي. هذا مفترض عند الناس وواضح أنه من الدين. صلاة من الدين، بعد ما فيها كلام هذه. لكن وراها ومحيا ومماتي، محيا ومماتي كلها من الدين؟ لا، هذه من فيها دنيا. فيها دنيا. فيها أكل، فيها شرب، فيها سفر، فيها زواج، فيها يعني كل شيء يعني فيها فلوس، فيها هذه المحيات والممات. ثنتينهم صارت الصلاة والنسك حال المحيات والممات كلها لله رب العالمين، كلها بالأخير صبت عند رب العالمين. هذه نية ولا مو نية؟ بلى. شلون يستحضرها الواحد في قلبه تكون حاضرة على طول؟ والله حكي بالديوانية لله، إصلاح ذات البين لله، مسعاي بين اثنين لله. يعني ما ليش أقول لك، حتى لو واحد مثلي محامي أمضى فوق 30 سنة وهو محامي، يستطيع أن يجعل من القضية اللي بيقبض عليها فلوس يجعل فيها لله، أنه يمشي مع الحق. لا، واحد بريء وأنت مقتنع أنه بريء، ما تدافع عنه الطلعة. بلى. طيب يعني بس مقابلها الفلوس. الفلوس هذه مقابل جهد ترى، لكن قد يكون مقابل أن تحق الحق، تظهر الحق. ومن الحق غير الله؟ الله سمى نفس الحق. نعم. العدل، أنت تريد تنشد العدل، تطبق العدل، تعين على العدل من موقع. شوف من هالمهنة اللي أنا الله قدرها لي وصرت فيها، غيري إذا الدكتور، إذا مهندس، إذا يعني أي مدرس جامعة ولا مدرس عادي، يأتيك واحد يقول هذا يؤدي واجبه في مقابل أجره. هذا على مستوى الدنيا صحيح، مقابل أجره. لكن ما يبي رضا الله سبحانه وتعالى، ما يبي الأجر من الله. في أجرين، في أجر الدنيا عاجل بشرى المؤمن، وفي أجر الآخرة التي قد يراها الإنسان وهو حي. يعني وهو حي، يعني أبسط شيء مثلا يقول لك من أراد مثلا أن ينسأ له في أثره ويوسع له في رزقه فليصل رحمه. اربط هذا. ربط. نعم. إزاي إيش دخل الرزق الحين؟ أنت رايح صلة الرحم. بعد ما تقول لي والله بروح ألاقي عند الحجية الوالدة ولا ديدة اللي بزورها صرت فلوس، تقول لي هاك هذا كل زيارة لك كم نوط. ما يصير كذي حتى تفسد. لكن بالمقابل هناك رب سبحانه وتعالى مطلع ومراقب. أنت يعني لا تفصل نفسك عن رب العالمين، وشوف أثر ذلك في حياتك، شوف ذلك حتى في سعادة نفسك من الداخل، ثقتك بهالنفس اللي أنت معتمد فقط كما قلنا على نفسك وأوتيته على علم، لا، على القوي الجبار المهيمن. أنت تركن إلى الله، يعني لما مثل ما قال أو آوي إلى ركن شديد. نعم. قال رحم الله أخي. الله موجود، يعني يأوي إليه فيأويه. نعم. طبعا في المفاهيم الدنيوية أن تكون تركن إلى منصب، إلى قانون الآن، إلى صلاحيات تعطى بموجب هذه الوظيفة أو هذا المنصب، أو إلى مثلا حماية من الدولة، أو إلى قبيلة إذا كان شيخ، أو حتى فرد عادي من القبيلة يقول والله قبيلتي. نعم. حمولتي كذا، يشد الظهر فيها، يقولون أنا مو مقطوع من شيرة. أحسنت. طيب ما بالك بذاك الذي يشد ظهره بالله سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله، القوة العظمى. أحسنت. نعم. وقد يبتلى وقد قد نعم. وقد يكون غير معروف أصلا بين الناس، لكن يعمل هذا العمل وهو يبتغي فيه وجه الله. كما قلنا عقد النية على أن حياته ومماته كما هي صلاته ونسكه نعم. لله رب العالمين.
هذا الإنسان هو الذي نبحث عنه للإصلاح. عجيب، أنت قاعد تتنقى نوعية معينة من البشر عشان تقود المجتمع. عشان أصل إلى هذا، ولا شلون يقود المجتمع على ما ذكرته ويصل إلى الإصلاح، وهو نفسه مو عارف لمن سيصلح. حتى يقال والله فلان قاتل مثلا، يقولون نعم. إنما قاتل حمية. إيه؟ يصير كما جاء في الحديث، وأخبر عن الرسول صلى الله عليه وسلم في النار. وقد قيل، نعم. فقد قيل، تفضل، إنه شجاع وأنه قاتل. وقد قيل ينفق الأموال، وقد قيل، تفضل روح اللي بغيته حصلته. حصل حاتم الطائي قال أخذ السمعة خلاص. بس لكن وين من بين هذا كله من يوظف هذه الشجاعة ولا هذا العمل وهذه البطولة كما تفضلت وهذه المكانة الاجتماعية والقيادة، ويحسب لله حساب وينويها لله، أن يضع الله سبحانه وتعالى دائما في اعتباره. هذا أولا سيوفق من عند الله، وراضيا مرضيا بإذن الله برضا الله سبحانه وتعالى، لأنه من الله مطلع على نواياه على داخله، يعرف الشيء هذا بالضبط. أما إذا كان يريد جاه ولا منصب ولا سمعة ولا مدري إيش، هذا يقال قيل. سبحان الله. يعني أنت تبين الآن لما أضرب مثل أقولهم مثل عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما كانت نيته صافية قال يا ساري الجبل. شايف هذا كيف رب العالمين فتح عليه وصلت هذه النوايا. هذا مثل عاد أنت وصلتنا عند القمم السامقة، هذه كيف نصل. لكن إذا تبي يعني أمثلة بسيطة على مستوانا وعلى أجواء الشهر الفضيل وكذا. جميل. ذاك العابد المشهور، قصة معروفة ونقولها يمكن حتى درسوها في المدارس، لما سمع أن الناس راحوا عبدوا شجرة. اي نعم، قصتها معروفة. فقال لا أقطعها. فكل ما راح بيقطع الشجرة طلع له منه الشيطان. وهي قصة رمزية طبعا. نعم. فيتغالب معاه يتعبه. فيعني مرة استطاع أن يصرع الشيطان. نعم. ويذهب ويقص الشجرة، طلعت للشجرة. مرة ثانية راح يحاول مرة ثانية، اصرع الشيطان، تصارع معه تعب، رجع. المرات الشيطان وجد له حيلة. قال انتبه الناس كيف مداخل الشيطان على أنفسنا. نعم. قال له يا فلان أنت ليش مدوخ نفسك؟ أنا بحط لك كل يوم تحت المخدة من تصبح رصة فلوس دنانير، زين، تلقاها واصرف منها، والناس إن شاء الله راح تعطيهم منها الفلوس وتبارك فيها وتعطيهم ويلتهون عن الشراء. يعني دخل له مدخل شيطاني، مدخل آخر. أي بالفلوس. ففعلا كان يعني مثل اقتنع، قال والله إذا لهينا ناس بهالفلوس وكذا واشتغلوا فيها شعلهم بعد عبادة الشراء يلتهون، والله يفكني وأنا إيش حق أصارع الشيطان يوميا، كسرني وكسرته. فحط له الفلوس واستمر على ذلك أيام ومدة أشهر. صح الصبح يلاقي الفلوس تحت المخدة. يوم من الأيام قام ما لقاها، ما لقى الفلوس. صار في على طول خذ فاسة وطار، قال أخ ما قطع الفلوس عني، أكيد بروح للشراء أقصها. أول ما شاف الشيطان بالدرب هالشكل بعد لفة كذي وطيحها. إيش معنى؟ قال له أنت قبل كنت تروح فيها لله وأنت عابد خايف على دينك ودين الله، الناس تعبد من دونه شيء. الآن أنت خايف على الفلوس اللي انقطعت من تحت المخدة. تغيرت نيته ولا لا؟ بلى. هذا اللي نوصل له، هذا اللي يعني نريد أن ننبه الناس عليه. شلون نبي الإصلاح لبلدنا وإحنا مثل ما ذكرنا في حلقة مضت وصلنا من الترف سميته أنا ولا الفكري ولا حتى الاجتماعي ولا السياسي، بحيث بصراحة يعني خلينا نتكلم بأمانة وجو رمضان يسمح لنا بالصراحة. نعم. إن الكل شبعان، الحمد لله شبعان وطافح شبع. نعم. فإذا هذا فقيرنا اللي مد ايده، شلون أغنيائنا واللي معظمهم الحين اللي يقودون البلد واللي يعني طبعا في المناصب والوظائف العليا عندهم شبعانين. نعم. طيب هذه الشبعة بدل ما تدفعك انك تقعد بروية وبهدوء نفس وتتفق مع صويحبك وتاخذ وتعطي معه، حتى لو كان انت من جهة وهو من جهة وانت من قبيلة ومن قبيلة، هذا من فئة وانت من فئة، قد يكون يعني لكن الهدف واحد بالضبط، مو بلد واحد وعيشة واحدة وجيرة وتاريخ وماضي ومحبة ومصلحة. يعني مصلحة، ما نعرف نتفق على مصلحتنا. يعني لو حطينا حالنا بسفينة وكلنا بنمسك السكان،
ما يصير. لابد واحد قال له نأخذه، وواحد قال له سكوني، وواحد قال السفينة بنوختين تطبع. يعني لكن أنا أقول الترف اللي أحكي عنه أو هالشبعة هذه جعلت الناس في الرأي، لأن عندهم الآن شنو غير لسان وراي. نعم. يعني كل ما فكر قط هذا تصريح، هذا مدري شنو، هذا تلميح، هذا كتابة، هذا مقال، كل من يحكي لدرجة هذا نحكي بعد ومن بطلنا نتكلم، ما شفنا يعني ذاك الإيجابية وردة الفعل أو التجاوب مع الناس، وكل من ماشي براية. فالبعضهم من كثرة هذا الإشباع اللي أكلمك عنه بيمشي الدنيا على مزاجه، هو شبعان خلاص، فبيمزن الناس كلهم على منهجه، على تفكيره، ويدافع وينافح والى اخره، والثانيه بنفس الشيء. طيب هذا مو مقتنع بهذا وهذا مو مقتنع بهذا، احتكموا الى شيء، احتكموا الى يعني كلمه سواء على الاقل. نعم. فاحنا لما نقول لهم والله نحتكم الى خلينا نقول كلام الله والرسول، بعض الناس هم يزعل، يقول انت خلتنا نحتكم الى الاسلام والدين وتحولنا لدوله دينيه. وهنا يأتي خلط وسوء فهم ما بعد خلط، يعني تستغرب منه. يا جماعة، إشياب كلام الله ورسوله إلى الدولة الدينية. الدولة الدينية لو عنده ذرة فهامية ولا ثقافة ولا كذا، كان عرف ما معنى الثيوقراط والحكم الإلهي، والدولة الدينية اللي تحكم بأمر الله وباسم الله، وهناك يعني يجعلون لله ممثلين على الأرض. هكذا الدولة الدينية. فاللي يحكي في هذا الممثل على طول كأن الله اللي قايل. مرة ثانية ما عندنا الكلام. لا مرة ثانية. وزايد فتح عينك معي. لا أنا مفتح، بس لي هدف السؤال ماشي، عشان اللي طافته ينتبه لها. أنا أقول لا يخلطون في مفهوم ما يسمى بالدولة الدينية المعروفة علميا وتاريخيا وسياسيا، وما بين الإسلام كدين فيه قال الله وقال الرسول. ما يجوز الخلط، هذا شيء وهذا شيء آخر. لكن لمجرد أن الإسلام كون دين وهو جاي من الله ورسوله، صار عندهم هذا الخلط. الدولة الدينية بالمفهوم اللي يعني خايفين من الناس كذا، اللي الحاكم يدعي فيه أنه ممثلا عن الله وأنه يحكم بأمر الله. وهو الآن لما الحاكم مثلا يستشير فقهاء وعلماء المسلمين ويشيرون عليه بحكم شرعي ممتاز، ما يعني هل هذا معناته أن أنا والله صرت حليت محل الله ولا مثلت الله؟ أنا بالعكس، أنا سألت عن السؤال عن الحكم الشرعي وأخذته. يعني وراجع لمن؟ لعلماء الأمة وعلماء المسلمين. كون العلماء والله بيرجعون إلى قال الله وقال الرسول، هذا مو غلط بعد، هذا دينهم وهذا قدرهم وهذه أمتهم وهذا شكلها. يعني لازم نحول لكم الأمة كلها من شرقها لغربها، من كويتها لمغربها، نحولها إلى لا تأخذني تبعية مطلقة للأفكار الحديثة والأشياء، ونتخلى عن ديننا. مو معقول، ما تقدر تنفصل، ما يمكن تهدم 1400 سنة. نعم. بكم سنة راح أخينا هذا درسهم في الغرب، عاش له كم سنة هناك، ركبوا راسه على فكرة معينة، جاي خلط المفاهيم بعضها البعض، حتى قال لك شيء اسمه دولة دينية ودولة مدنية. ليش الخلط؟ باختصار، الإسلام والدولة الإسلامية اللي تقوم على الإسلام هي الدولة المدنية الأولى وأم المدنية، وأفضل وأرقى مدنية ودولة مدنية عرفت التاريخ. الله. عارف ليش؟ لأنها ما اهتمت بالدين بس وتركت الدنيا. أنت ما تعلم نبينا ايش قال؟ أنتم أعلم بشؤون دنياكم. نعم. ولما نقول قبل شوي إن صلاتي ونسكي محياي ومماتي، يعني ما بقى شيء، حتى طريقة موته. نعم. ومحياه، حياته كلها من أول لله رب العالمين. أنت هذه المفاهيم مجرد ما الإنسان يستقيها من كتاب الله وسنة رسول الله، خلاص على طول رفعوا الراية وقالوا هذه دولة دينية. والدينية الدولة الدينية الثيوقراطية يسموها، اللي تحكم باسم الإله ممثل بهؤلاء الحكام، أو ربما يكون نوع من الكهنوت عندهم. هذا الكهنوت مرفوض عندنا في الدين يا جماعة، ما يصير. أنت تخلط تقيس بلدك وأنت مسلم طالع من بلاد مسلمة،
على دول صار لها صراع مع كنايسهم ومع رجال كهنوتهم سنوات طويلة، صار فيها قتل وذبح وإقطاعات وهدم وحتى اعتداءات، يعني وسموها العصور الوسطى المظلمة. نعم. يعني أروح أنا أطبق حياتي عليهم يعني عشان الآخرين تقدموا علي بالتكنولوجيا؟ لا يا جماعة، هناك ظلم للإسلام وظلم للنفس وظلم للمجتمع نفسه إذا مشينا على الخط. عزيزي المستمع، إذن الدولة الدينية هذه نأخذها بمأخذ ثاني، وإنما إحنا نتحدث عن الإصلاح. هذا الإصلاح الذي نبتقيه يجب أن يكون وفقا للآيات القرآنية والأحاديث النبوية والقيم والمفاهيم الإسلامية. دمتم سالمين غانمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.